ما عمرنا غنساو خير ديال بنادم. كاع اللي دار فينا شي جميل ما عمرنا غادي نساو، وكاع اللي دار فينا شي حاجة ماشي هي هذيك حتى هو ما عمرنا غادي نساو. غنبقاو دائما عاقلين على اللعيب وغنحطوه في واحد المرتبة باش تحط لي شي بلاكه فوق داري وانا لا علاقة لي بها. هاد اللعيبة راه ما بلاش، واخا تكون شوف العشران راه يقدروا ما يدويوش مع بعضياتهم 70 عام ونهار كيتلاقاو بحال كانوا البارح مريحين، ولكن اشباه العشران واللي كيبغي يدير بلاصة فهمتي، هادو هما اللي كتلقى معاهم المشاكل. هذا هو ال plan. حنا راه رجال، ما عمرنا كنا عطايه، ما عمرنا كنا قواده. في اي بلاصة الناس اللي دوزو معنا راه كيعرفونا. هذا هو ال plan، واللي في قلبنا تنقولو نيشان، تنخبيو ما تيقلوه. وقال لك كيف كيبغي يخسر صاحبو باش يكسب شي واحد اخر، هذاك ماشي راجل، اكبر ود القحبه، وانت راك ود القحبه.